صباح الخير البنات، عسلامة، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم هذا المسكوتشو، حبيت نتقاسم معاكم طريقتي في تحضيره. يجي هايل خفيف كتر من الريشه كما كتبت لكم في العنوان. فوالا. دونك طريقه سهله ما فيهاش حاجه سبيسيال. تبعوا برك معايا خطوه بخطوه. نسحقوا لهنايا دون ان ريسيبيون 4 حبات ولا دجاج، زاز دو سيترون ولا دورانج، زوج لا ليفور وحده لا فاني، كاس حليب، كاس سكر معمر بيان، كاس زيت، والفارينه او فوريا ميزون 3 كيسان، ومن بعد نشوفوا لا نزيدو ولا لا. وبيان سور لو باتور لهنا نفرغ هذيك لا فاني سكر فانيي ولا عندكم ليكيد ديرو، ونبداو نخلطوا برك ان بتي مومون برك شويه برك قبل ما نبداو نزيدو السكر. نجيبو الكاس تاع السكر ديالنا نفرغوه بالعقل. لهنا لا فيديو بيان سور غادي تجري كيما راكم تشوفوا، ونقعدو نخلطوه هكذا حتى هذاك المزيج يولي فاتح، يولي بلونشاتر ويزيد في الفوليوم كيما راكم تشوفوا لهنايا. هذاك زاز دو سيترون ديالي انا كنت جبته من كونجيلاتور، والحليب كان سخون شويه، دونك باش نبرد شويه الحليب درت لو زاز لداخل او ميم طون يطلق لو غو تاع السيترون. ندوزو دوكا للزيت، نبداو نفرغوه فيه غير بالعقل برك حتى نكملوا هذيك الكميه، ونكملوا نضربوه هكذا شويه. دوك نروحو نديرو الحليب ديالنا اللي كان قلت لكم سخون، ومن بعد بردتو غير بهذاك لو زاز دو سيترون اللي كان مازالو كونجلي. كي نستعمل القارص بزاف لو زاز هذاك نحيه ونحطو بجيه، نهار ندير مسكوتشو ولا نكيك ولا نستعملو. دوكا الفارينه نغربلها هكذا سوغ بلاص، ما كانش مغربله. نبداو بالكاس الاول، نديرو فوقو هادوك لي دو ساشي تاع لا ليفور، كيف نغربلوهم دي فوا يكونوا فيهم هذوك الحبيبات ومن بعد يخسروا لنا لو غاتو ديالنا. نجوزوهم هكذا برك في الصفايه. نجيبو الكاس الثاني كيف نغربلوه، ونكملو نخلطو بالباتور حتى تدخل كامله ديك الفارينه في لو ليكيد. en même temps لهنا انا كنت شعلت لو فور ديالي à 170 دوغري، وكل وحده والفور ديالها بيان سور. هنا زدت الكاس الثالث ورشه ملح، ومن بعد نزيدو نكملو نخلطو هكذا شويه، ونشوفوا لا ماتيير ديالنا اسكو مازالها تحتاج فارينه ولا لا. انا لهنا مازال تحتاج فارينه بصح. دوك نقسم هاد لا كونتيتي، نقسمها اون دو، نحي اون بارتي باسكو حنزيد فيها اوليو نزيد لها فارينه نزيد لها كاكاو، ماشي حتى نكملو نديرو فارينه باش نزيدو كاكاو من بعد تولي لنا بزاف ناشفه. فوالا نحي اون بارتي برك، ماشي لا مواتي، ميم با لا مواتي. نجيبو نص كاس فارينه مور هادوك 3 اللي درناهم، ما نفرغوش على ضربه، ندير برك اون بارتي نخلطها مع هذيك لا بارتي البيضه اللي خليتها هكذاك بيضه، ولوتر بارتي انا عم بات لي كنت نفيلمي ما كنتش نفيلمي، زدت لها 2 مغارف كاكاو. اون فيريفي توجور اسكو لا بات ديالنا اي واجده ولا لا. نديرو بلا كويير برك هكذايا ان موفمون نرسمو به ان 8، ونشوفوا لا قعدت شاده روحها سيكو سي بون. الا دخل ديريكتومون هذاك لو 8 ما بانش، نزيدو شويه فارينه. انا نورمالمون لهنا سي بون، تسمى استعملت 3 كيسان وربع فارينه. نجيب لو مول ديالي، كنت درت له شويه زبده ماشي زيت، زبده وفارينه باش ما يتسقليش، ونبداو نفرغو غير بالعقل توجور. انا كنت عم بات لي كنت نفيلمي ما كنتش نفيلمي دايوغ لهنايا عم بات لي اني قاطعه لا كاميرا، راني قاعده نقي في لو بلان دو طرافاي ديالي ولا كاميرا تمشي، ومن بعد جيت نشعلها لقيتها شاعله. دايوغ خليت بالعاني هاد لو باساج، معليش لهنا كل واحد كيفاش يحب يتفنن. دونك
دونك انا كنت نفرغ لي دو بات دياولي خطره بخطره باش جاني هاد لو ميلونج. وعلى فان جبت هكذا لا سباتول ديالي كما راكم تشوفوا راني ندير هكذايا، دخلتها وراني نمشي غير بالعقل برك باش نتحصلوا على هذاك لو فيزوال ماربغي ولا زبغي ولا كل واحد كيفاش يحب يقول له. كما قلت لكم الفوغ كان شاعل او سخون 170 دوغري 170 درجه. نحطها طيب ونولي لكم. بعد ما جازو اكزاكتومون 55 مينوت ما قريب ساعه، هاوليك المسكوتو ديالي خرج. شوفوا كيفاش طابلي محمر ما شاء الله. وبيان سور ما نجبدوش حتى نفيريفيو. دخلت ان كوتو ولا ديروا بان بيك ولا ان كوردون ولا شوفوا لا خرج ناشف سي بون. دونك وبيان سور كل وحده والفوغ ديالها. نخلو لو مول ما نحوش تمتم، ما نحوش المسكوتشو تاعنا تمتم، خلوه واحد 4 5 مينوت هكذاك يسو ديكول من لي باروا. انا راني لهنا نمس فيه باش نقلبو، ما قدرتش خفت نخسرو تالمو خفيف. ما تقدروش تتصوروا شحال خفيف. وكي مازالوا هكذا شويه تياد جبت شويه عسل ونمشيه بالبانسو باش كي ندير له لي كاكاوات ومن بعد يلصقوا. وبيان سور نتوما كل وحده وطريقه التزيين تاعها. ولا هنا جيت نوري لكم كي قطعته. نقطع كلكو ترونش ونوري لكم الداخل كيفاش جا. فريمون ديروا هاد الطريقه وما تندموش. لي مالفا دير اونوت ميثود سي هاد لا ميثود. على بالي بلي ما كاش اللي ما يديرش مسكوتشو في الدار، مام المبتدئات ويديروه ويجي وما شاء الله. سيو الطريقه تاعي وان شاء الله تنجح لكم كما نجحت لي انايا. وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي لايك تعليق، واللي اول مره دخل القناه يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا كامل جديد. وانا دوكا نستمتع بالمسكوتو ديالي افيك ان بون كابوتشينو اللي وجدته لي اختي يعطيها الصحه. وما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه.